السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ صحة لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. توحشتكم بزاف بزاف بزاف. سمحوا لي غبرت عليكم وانا رجعت لكم من جديد. صايبت اليوم هاد البسطيله، نتمنى ان شاء الله نكون نفيد لكم بها. راه ساهله، تفرحوا بها العائلة ديالكم ووليداتكم ان شاء الله، علاش لا. وما تنساوش تشتركوا في القناة وديروا لايكات باش يوصلكم اي جديد، فضلا وليس امرا. يلا خوتي، خليت لكم الراحة وشكرا على المتابعة ديالكم بزاف بزاف. يلا السلام عليكم. عندي هنايا ثلاثة دريسات ديال الثومه على حساب الدجاج. الا كنتو غديروا اكثر من دجاجه وحده راه يمكن لكم ديروا 6 ديال الدريسات ولا. المهم دابا انا عندي قياس ديال دجاجه وحده، دجاجه وحده غندير لها، درت لها 3 السنيدات ديال الثومه. بسم الله. غندير جوج معلقات ديال المايونيز كبار، شوفوا معالق كبار. هنايا عندي معلقه ديال la moutarde، انا درت هذا اللي فيه الحبيبات، نتوما يمكن لكم ديروا اي موطارد. المهم وبالنسبة للمعالق ديال المايونيز هانتوما شفتوا راه جوج عامرين مزيان، ومعلقة كبيرة ديال la moutarde. عندي معلقه صغيرة ديال البزار، معلقه صغيرة ديال سكينجبير، والملحه غادي ندير غير على حساب الذوق، على ود راه la moutarde مالح. صافي دابا من بعد غادي نخلط هاد الطريه مزيان. هي من الاحسن دار تبات الليلة من قبل باش كيشرب لينا الدجاج. الدجاجة هو راه فلحتو شوية باش كتدخل لينا ليه هاد اللقامه مزيان. الا ما عندكمش الوقت ديروه مع الصباح ويطيب، ولكن هو من الاحسن شحال ما كيبات كيشرب لقامه شحال ما كيجي زوين. صافي ندخلو ليه مزيان الشرموله ديالو هنا باش يشرب لقامه مزيان. صافي دابا غادي نغطيه ونحطو في الثلاجة ونخليه يبات ليلة كاملة في الثلاجة. بسم الله. عندي هنايا نص كيلو ديال البصله اللي قطعته بحال هكا شنايف، يمكن لكم نتوما تقطعوه كي بغيتو. غادي نزيد عليه واحد شوية ديال الزيت بلديه، قيمت واحد جوج معالق كبار ديال الزيت بلديه. صافي وغادي نشعل عليهم. صافي نخليهم يتشحروا شوية ونرجع معكم. صافي دابا راه هبطات ديك البصله، نتوما يمكن لكم ديروها في طنجره عادية، غير انا دابا زربانه شوية درتها في الكوكوط باش نسد عليه. صافي داك الدجاج ديالي من بعد ما بات ليلة كاملة في الثلاجة. بسم الله. دابا انا غنحطو. هادشي حتى هو خصني نحيدو. ملي كيبات ليلة كلها في ديك المايونيز كتفتيه، ما كيبقاش الدجاج قاصح، كيجي فتي الدجاج. صافي دابا غنشلل غير هادي وغنزيد، ما غندير لا ما لا والو، غير شوية غنشلل غير هاد المول هاد البول. صافي وندير هاد شوية د الماء ونسد عليه ونقاس البوطه ونخليه يطيب على خاطر. عندي هنايا واحد باقية ديال 10 دراهم ديال الشامبينيون غادي نفزقو. عندي هنايا القشرة ديال الكروفيط، هذا هو السر ديال هاد البسطيله. هاد القشرة ديال الكروفيط انا ما كنرميش، دايما كيبقى عندي. صافي درتو هنايا، هو اللي غادي نفزق به ال vermicelle. غنزيد عليه جوج وريقات ديال الرند او الاخر ورق سيدنا موسى، واحد شوية د الخرقوم، غير شوية ماشي بزاف، غير باش يعطيني داك اللون الصفر في الورقة. واحد شوية د البزار، واحد شوية د الملح. صافي، انا راه شعلت عليهم، غنخليه حتى يبدا يغلي الماء باش نفزق به ال vermicelle. صافي، هو الدجاج راه طاب، هو حيدتو نخليه يبرد. وهاد المريقه انا راه نخليها كنحرك فيها حتى توقف لي هاد البصله مزيان، تولي معسله، عاد غنطفي عليها. صافي، هنايا غادي ندير جوج مربعات ديال ال vermicelle. هذاك الماء اللي غليتو ديال الكروفيط وديك المريقه هي راه طاب. صافي، غادي نفزق بها هاد ال vermicelle ونخليها تطاب. عندي هنايا في مقلة درت شامبينيون كحل، هو قطعته، ودرت شامبينيون عادي، ودرت معلقه كبيرة ديال الزبدة النباتية. غنزيد لهم شوية ديال الملحة. شوية ديال البزار. بالنسبة لهاد الشامبينيون العادي، الا كان عندكم داك العادي ماشي هذا ديال الحك، يمكن لكم ديروه طري، الا عندكم الطري ديروه. صافي، غادي نشحر هادشي مزيان ونعاود نرجع معكم. من بعد ما تشحروا هادو غنزيد عليهم ال vermicelle اللي قطعتها رقيقه. صافي، وغنبدا نشحر هكا تخلطوا هاد المكونات كاملين. هذيك الدغميره من بعد ما تعسلات غنزيدها على هاد البصيله. غنزيد واحد شوية د الحار، كيبقى لكم الاختياري، راه اللي ما كيبغيش الحار ما يديروش. صافي، ضروري هاد الدغميره هادي خصها تشرب مزيان مع ال champignons ال vermicelle باش ما تطلق لكمش الماء في الورقة، خصها تشرب مزيان حتى تنشف ما يبقاش كاع الماء فيها. صافي، حتى تولي معلكه بحال هادي. غنزيد واحد شوية ديال الصوجه، غنزيد معلقه كبيرة. صافي، بسم الله. بالنسبة لهاد التخليطه هادي كندير فيها الزيت والزبده، كيبقى لكم بحال دابا انا درت هنايا معلقه كبيرة ديال الزبدة وكملت بالزيت ودرت التحميره. هنا التحميره كتعطينا اللون الورقة باش كتجينا ديك الورقة مذهبه. صافي، دابا غندهن، وعندي الورقة كبيرة ديال البسطيله، دائما كداك اللي كيكون حرش هو اللي كنديروه لداخل. صافي، كتبقاو هكا غاديين على الطريقة هذه، ساهله ماشي صعيبة. انا بالنسبة لهاد القياس دابا انا اللي غادي ندير غير 3 د الوريقات بركة، ما غاديش ندير اكثر من 3 باش ما تجينيش عاوتاني عامرة بالورقة بزاف. صافي، وغادي نعاود ندهن. ضروري كدهنوا الورقة ديالكم. صافي، وغادي نبدا بالشعريه هي الاولى. صافي، دابا غنبدا ندير الدجاج. صافي هكا. الدجاج انا راه بالعاني خليته هكا كبير، ما قطعتوش صغير باش يجينا باين في الماكلة، ملي كل واحد كياكل يجي باين، ما يجيش مفرت قليل. صافي، دابا غنزيد الفرماج محكوك، فرماج احمر. ومن طبيعة الحال كيبقى لكم الاختيار، راه يمكن لكم ديروا فرماج احمر ولا شي نوع من الفرماج. المهم دابا انا زعما هذا اللي كنستعمل دابا فرماج احمر. صافي، شحال ما درتو ديال الفرماج شحال ما كتجي زوينة هاد الفرماج. صافي، دابا غنبدا نطوي هاد، نبدا نرجع هادو اللي كانوا على برا، غنرجعهم لداخل كلهم. ندهن شوية هنايا. غادي نرد الجهة هادي. ضروري نتوما كطويو ونتوما كدهنوا. وتسرحوا الورقة هكا باش ما تجيكمش هاينه. صافي، وغنعاود ندهن عاوتاني. دابا راه غادي نزيد غير ورقة وحده باش نقاد لها الوجه ديالها. صافي، ودائما هذا اللي كيكون حرش هو اللي كيكون لتحت، واللي كيكون رطب هو اللي كيجي من الفوق. صافي، هذه دابا غير هذه غادي نقاد لها بها الوجه ديالها. صافي، وكتخشيو هذا هكا وانتم كدوروا باش تقاد لكم البسطيله ديالكم. راه ساهله البسطيله، ماشي صعيبة، ساهله، سهل منها ما كاين. صافي، دابا هي ولات وحده مدورة. بالنسبة لهادي راه ديال 5 د الناس حتى 6 د الناس كياكلوا في هذا القياس هذا اللي درت انايا دابا. صافي، وكتبداو ديروا هكا باش كتقاد لكم البسطيله ديالكم. شديت ورقة وحده وقطعتها بحال هكا على جوج. نخشي النص الاولاني هنا من التحت باش ندير بها بحال الشكل ديال الوريضه. دائما هذاك اللي كيكون حرش هو اللي كنديروه من التحت من داخل هكا. صافي، انا بديت كنجمعها دابا، غنحاول نخليها بحال هكا واقفة بحال شكل الوريضه. صافي، باش تعطيني الوريضه في الاخر. غنبدا نجمعهم كلهم حتى لهنا وغندورهم من بعد باش يعطيوني وريضه. صافي، دابا نعاود نرجع معكم باش نوري لكم الطريقة. صافي، شتي هادو كلهم جمعتهم، غنحاول ندورها باش تجيني، باش تعطيني وريضه بحال هكا. انا دورتها غير شوية صافي باش نخليها باش تعطيني وريضه بحال هكا، باش تبقى ليا وريضه. ترى لويتها غير مرة واحدة صافي باش تجيني وريضه بحال هكا. صافي، دابا راه الفران سخون، غادي نحطها طيب.